من صام 30 يوما في رمضان كأنه صام رمضان كله. انت بتتكلم جد؟ انت والله ما اعرف غير منك. وقلت لكم لازم نديرو كيما شهر رمضان. شهر رمضان شحال فيه؟ فيه 29 يوم. شهر رمضان ما نصوموش بالجمعة برك، شهر رمضان نصومو كل يوم 29 يوم باه ربي يستعرف أنه هذا شهر رمضان في السنة.